السلام عليكم، ازيكم حبايب قلبي؟ وحشتوني كتير بجد، وحشتوني. بقالي كتير قوي ما بنزلش فيديو، وبغيب عليكم في الفيديوهات، بس سامحوني غصب عني. القناه كده كميه احباط جايالي من ناحيه القناه، ولا مشاهدات ولا لايكات، ولا حاسه انها تكبر. بس يلا دينا بنقاوح. يلا ما نضيعش عليكم بقى الوقت، تعالوا اقول لكم بقى النهارده هنعمل ايه. هنعمل النهارده فطير المهلبيه او فطير القشطه اللذيذ دوت. وهنعمله كمان بالنوتيلا، وبدون بقى ايه، بدون فرد ولا عجن ولا اي حاجه. هنعمله في دقايق وهيطلع معاكي جميل جدا. بصي بقى كده كان بالنوتيلا دوت والبندق، لذيذ بجد وطعم قوي قوي. لو جربتيه مش هتبطلي تعمليه. يلا هنسميه بسم الله ونصلي على الحبيب عليه افضل الصلاه والسلام. وهنجيب كده معانا كسرولة ونحط فيها لبن. وبعد كده هنضيف على اللبن سكر، بس ما تكتريش سكر قوي علشان لسه هنعمل عسل او هنعمل شربات. فانا هنا بقى كده علشان اعمل القشطه الكدابه بتاعتي ضفت كده زي ما انتم شايفين الحليب. اعملي بقى الكميه اللي انت عايزاها على حسب كميه الفطير اللي انت عايزاه. تقدري بقى تكملي او تقدري تزودي مقدار اللبن لو انت حابه تعملي اكتر من كده. انا هنا عشان كنت بقى عامله فطير بالمهلبيه او بالقشطه، وكمان كنت عامله جنبه بالشوكولاته والنوتيلا، فعشان كده كنت عامله كميه بسيطه. ضفت كده زي ما شفتوا نشا، هسيب لك كل المقادير في صندوق الوصف. حطيت النشا على الميه، او تقدري تستبدلي الميه بحليب برضو. وتبتدي اول ما الحليب يغلي كده وتبتدي تضيفي عليه على طول النشا زي ما انتم شايفين كده. لو عندك بقى علبه قشطه في التلاجة هتضيفيها عليها كده وتسيح معاها، وهتبقى معاكي قشطه كدابه. هغطي بقى الوش بتاعها كده زي ما انتم شايفين باي ستريتش راب، او اي كيس بلاستيك كده، وتغطي الوش ويكون مقارب ليه علشان ما تعملش معانا القشطه بتاعتنا، ما تعملش معانا وش. بصوا بقى هي كده بقت جاهزه بعد ما بردت، كده جاهزه للشغل وجاهزه ان انا اشتغل بيها. عايزه اقول لكم بقى طعمها لذيذ جدا، وخصوصا بقى في الحشوه بتاعتنا النهارده او في الفطير بتاعنا النهارده. جهزتها كده واركنها على الجنب، ونبتدي نعمل بقى خليط التشريب اللي احنا هنشرب منه الفطير بتاعنا. ضفت كده الاول لبن، وبعد كده ضفت عليه زبده سايحه. وكمان هنضيف معلقه صغيره كده من البيكنج باودر، وهضيف عليهم قشطه من وش اللبن. انا مجمعاها دي وببقى شايلها في التلاجة. حطيت كده معلقتين كبار. طب انا بقى ما عنديش قشطه في التلاجة ومش مجمعه قشطه، هعمل ايه؟ هقولك تعملي ايه. هتجيبي بقى كده من السوبر ماركت علبه زبادي، زبادي عادي اللي هو اللي مش يعني مش عليه نكهه ولا عليه فواكه ولا حاجه. وهضيفيه بديل للقشطه، وتقلبي كده لحد ما القوام يتماسك مع بعضه او يتجانس مع بعضه. وهنجيب بقى لفة جلاش، ودي البطل بتاعنا النهارده، بدون بقى دقيق وبدون عجن وبدون اي حاجه، ولا هنلت ولا هنعجن ولا هنعمل اي حاجه. جبت كده تقريبا 3 اوراق من الفطير او من الجلاش. عايزه اقول لكم مفرقش كتير عن الفطير خالص بعد ما بيتعمل وبعد ما هنعمل فيه اللي احنا بنعمله دلوقتي. جبت كده زي ما شفتوا 3 ورقات، وبعد كده قطعتهم على 4 زي ما شفتوا كده في الفيديو من شويه، وهركنهم على جنب. دول هيكونوا الجوارب بتاعتي او اللي هي هتشيل معايا الحشوه اللي احنا هنعملها. جبت كده بقى اول ورقه وابتديت ادهنها من الخليط اللي احنا عاملينه. عايزه اقول لكم الخليط دوت بيحول الجلاش معايا لفطير، بيبقى بتورقه الفطير وطراوه الفطير، بيبقى لذيذ جدا. وابتديت بقى اجيب الجوارب ديت كده. بعد ما حطيت ورقتين تقدري تحطي 3 ورقات 4 ورقات على حسب ما انت عايزه سماكه الفطير معاكي. بس عايزه اقولك حلو لحد 4 ورقات، مش بتبقى وحشه خالص. تقدري تحطي 4 ورقات وبتبقى عليهم 2 من الجوارب ديت اللي احنا عملناها وقطعناها. وبعد كده تضيفي بقى الحشوه بتاعتك. بس مهم قوي ان انت ما بين كل ورقه والتانية لازم تكوني دهنه الخليط اللي احنا عاملينه ده، خليط التشريب، علشان يخلي كده الفطير معاكي يهش، وفي نفس الوقت بيكون مورق وطري كده، شبيه قوي للفطير المشلتت. وندهن كده ما بين كل تطبيقه والتانية وتطبقيها زي ما انت شفتي كده انا مطبقاها ازاي. طبعا بقى مش هكلمك كتير عن التطبيق، انت شايفاها قدامك عشان ما لخبطكوش. زي ما انا عملت كده هتعملي، وهتجيبي بقى اي صينيه او اي صاج وتبتدي تحطي فيه الفطيره بتاعتنا بعد ما اتطبقت وكده بقت جاهزه معانا. هوريكم كمان اللي انا عملتها بالنوتيلا نفس الطريقه بالظبط. برضو كميه الاوراق اللي انت عايزاها او كميه الجلاش اللي انت عايزاها من عندك، من عند 2 من ورقتين لحد 4 ورقات. تنفع معاكي الفطيره من ورقتين لحد 4 ورقات، ده طبعا بخلاف الجوارب اللي احنا حاطينها علشان تشيل الحشوه معانا. ونبتدي كده نطبق بنفس الطريقه كده سمبوكسه، نجيب من الجنب ده للجنب دوت علشان نحبك قوي الحشوه في النص ما تخرجش مننا واحنا بنسوي. وبعد كده هنجيب الطرفين التانيين، واهم حاجة ما بين كل طرف والتاني لازم ندهن الدهنة من الخليط التشريب اللي احنا عاملينه. عايزة بقى اللي اقول لكم القشطة ديت بتودي كده الفطير لحتة تانية خالص، بتحوله لفطير، بتحول الجلاش لفطير.
حطيت كده الفطاير بتاعتي كلها، وابتدي بقى بنفس خليط التشريب هسقي الوش كده او هخلط الوش كده زي ما انتوا شايفين. القشطه دي بقى او بديلها الزبادي بيخلي معايا الجلاش في الفرن ما ينشفش، ويكون كده زي الفطير المشلتت بالظبط. دخلته بقى الفرن، فرن ساخن مسبقا درجه حراره 200. بيتحط في الرف اللي مش الاوسط، لا بيتحط قريب لتحت قوي، يعني تقربيه من النار علشان يقوم معاكي قوام. بصي هو كده بعد 5 دقايق بيبتدي كده ينفخ، ده طبعا بواسطه البيكنج باودر اللي احنا حاطينه. يبتدي بقى كده ينفخ معاكي ويلون وشه كده. تبتدي بقى انت بعد 5 دقايق لو لقيتيه تحت استوى، تحت احمر وفوق لا، هتولعي شويه دقيقه، اقل كمان من دقيقه، وانت واقفه قدامه هيبتدي يديكي اللون الحلو الجميل اللي انت شايفاه دوت. وهو سخن على طول كده هننزل عليه بقى بشربات وسط، يعني كوبايه ميه على كوبايه سكر، نرفعهم على النار، نعصر عليهم عصره ليمونه، يا دوبك يغلوا غلوتين 3 كده، وبعد كده نطفي وبقى جاهز معانا الشربات الوسط. بس يكون بارد. شربات الفطير سخن مولع، خارج من الفرن بنار الفرن، ونسقيه الشربات يكون بارد. وبعد كده بنغطيه عشان نضمن بقى ان هو كده يطرى ويبقى حلو قوي كده ولذيذ. زينيه بقى زي ما تحبي، تاكليه كده لوحده، عايزه اقولك لذيذ جدا جدا جدا، تاكليه كده ما تشبعيش، حاجه كده ما شاء الله لذيذه جدا، مش هتفرقي خالص عن الفطير المشلتت. حطيت هنا بقى كده على الفطيره اللي كانت بالشوكولاته، حطيت عليها نوتيلا من بره وكمان بندق. ودي بقى الفطيره اللي كانت بالكاستر، حطيت عليها جوز هند وكمان زبيب، وبقى معانا الفطير معانا جاهز. ما تنسوش بقى اللايك، واسيبكم